إبراهيم عبد المنعم لاعب وال fighter المصري. شوف وزن ال 84 كيلوغرام. طلعت حالها موسيقى مصرية. From Lebanon, عماد حويك. هلا عم نشوف عماد حويك فايت، بطل كبير، بطل من لبنان، مثل لبنان بكل بلدان العالم، وان شاء الله يلعب fight حلو وان شاء الله يربح. آخر تحضيرات إذا المواجهة المصرية اللبنانية، المواجهة الأخيرة بفئة الأماتور. Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is an amateur fighter, weighing in at 84 kilos. Fighting out of Egypt, he is Ibrahim Abdel Menaim. يعني هون عم نشوف الأوزان الثقيلة، عم نشوف ضربات قاضية، عم نشوف ضربات بتوجع. This man is an amateur fighter, weighing in at 84 kilos. Fighting out of Lebanon. يعني عم نشوف أقوى جمهور بكل السهرة لعماد حويك، الكل بنحبه لأنه الكل بنعرف إنه مثل لبنان برا، إنه بيتمرن تيشوف تيعلي علم لبنان بكل بلدان العالم. بدنا ندعي له بالتوفيق، إن شاء الله يربح ال fight. انتظار إشارة البداية، الحكم عم بيعطيها، لاعبين ready. بلش ال fight. بلش ال fight. سلموا على بعضهم. بلش بقوة هال fight. نزلوا على الارض عماد. دغري بس عماد لاعب كثير قوي على الارض، لاعب جوجيتسو كثير قوي. عم ينجح هون، بيعرف دايما شو عم بيعمل على الارض. اخذوا full mount وعماد، عماد ب position قوي. عماد لازم يجرب يخلص ال fight هلا، لازم يجرب ينهي ال fight من هلا. الحكم اذا ضلوا هيك اهم لقطة بتصور هيدي. خلص ال fight ومبروك يا عماد، مبروك يا عماد، سريعة جدا، تستاهل الربح، تستاهل الربح، الف مبروك. عم نشوف بيو لعماد هلا معيد، الف مبروك عماد. من اول round، اول 30 ثانية، بطل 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 من لبنان. عم نشوف بيو لعماد قد ايه مبسوط، قد ايه فخور بابنه. يعني احلى مشهد بالعالم هيدا. برافو عماد، عن جد لحظات حلوة كثير عم نعيشها على ال cage. ومدربه كان اسامة بنادر قد ايه فخورين وعماد حويك اللي سريعا جدا حسم مواجهته مع المصري. شو سيلفيو؟ انا يعني عن جد تخيل الي ربح، ما في اقول لك شو شعوري هلا، كانه انا ربحت. مبروك للبنان، مبروك عماد. سريعا يعني كل تعبك عم بفرجي انه عن جد فيك توصل وفيك تربح وفيك تمثل لبنان بكل بلدان العالم. مبروك عماد، برافو. ختمها بفوز لبناني. عم نشوف هون بالاعاده كيف دغري دغري عماد قدر ياخذ ال position ويعمل اللي بده اياه داخل ال cage. ثبته مضبوط اللاعب المصري وتحكم فيه. لاحظوا اللكمات على وجهه بدون ما يقدر يعمل شيء. هون هيدي اللقطة الأهم بالمباراة. أكيد بالنهاية طلب استسلام اللاعب المصري، خلص it's over. عماد الحويك عم بيفوز على ابراهيم عبد المنعم من مصر. ألف مبروك كمان تهاني جديدة لعماد. عم نشوف هلا كل العالم عم نسلم على عماد، كلهم فخورين يلا فيه. سجل عنا ناخذ منه كلهم حديث. فخورين بهالبطولة وبهاللقب اللي ربحه. عماد ألف ألف مبروك. نحن فخورين فيك، خير لإلي وربحت. خبرنا كيف كانت هالتجربة، كيف كان هال fight وكيف حضرت حالك؟ كانت حلوة كثير، حضرت حالي Tri Star Gym بتعقده، ما في شيء ما حضرتوني فيه، كنت ready لكل ال situation. ميرسي كثير ل Tri Star، ل NDU، PS NDU، لكل ال sponsors، ويدر CRE. ميرسي كثير جيو هسبيون ينعاد عليك بس هيدا. thank you عماد، مبروك مبروك. فخورين نحن فيك.